أنا سيدة متزوجة وزوجي مسافر برا مصر من أكتر من 5 سنين. بينزل كل سنتين مرة بس. أنا بحبه وعلاقتنا كويسة لما يكون موجود، لكن بصراحة هو كان أناني جدا، ما كانش بيحب غير نفسه وغير الفلوس. الجانب العاطفي والرومانسي عنده كان صفر. ما كانش يحس إني ست محتاجة للحنان، محتاجة إنه يبقى جنبي. المهم، ابني كان عنده 7 سنين في تانية ابتدائي، وجبت له مدرس إنجليزي خصوصي في البيت. المدرس ده كان عازب عنده 30 سنة، ولاحظت إنه بيبصلي بنظرات غريبة، نظرات إعجاب ورغبة. أنا ست جميلة وجسمي ممتاز وعمري 33 سنة، يعني أكبر منه ب3 سنين بس. المهم، حسيت إن نظراته حركت فيا حاجات كنت مفقودة من جوزي. اتصلت بجوزي على طول وقلت له: أنا محتاجاك، انزل خلاص نهائي، أو على الأقل ابعت لنا زيارة نقعد معاك شهرين 3. قال لي: أنا لسه قدامي سنة على إجازتي، والعقد بتاعي سنتين، وسفرك انتي والعيال غالي جدا على مرتبي. قلت له: الفلوس مش مهمة، المهم إننا نكون سوا. قال لي: اطلعي الفكرة دي من دماغك نهائي. حسيت إنه مش حاسس بيا خالص. قلت له: خلاص، كل واحد ينام على الجنب اللي يريحه. المدرس كان يجي يومين في الأسبوع، سبت وتلات. كنت بفرح بنظراته، حسسني إني لسه ست مرغوب فيها. الشيطان بدأ يحرك جوايا حاجات أنا عارفة إنها غلط. كنت ألبس لبس خفيف شوية، وأعمل له حلويات، وأقدم له الشاي بنفسي. كنت أحس إني مراهقة مبسوطة إن حد معجب بيا. وكل مرة كان يبصلي كنت أحس بنار جوايا. كنت أقول لنفسي: جوزي مش حاسس بيا، ده أنا محرومة من الحب والحنان سنين. وبدأت أبرر لنفسي الغلط. المهم، في يوم من الأيام قررت أعمل حاجة أكبر. جهزت صينية كيك بالشوكولاتة، ظبطتها بشكل جميل، ولبست عباية بيتي خفيفة ومحددة لجسمي. طلعت عليه، لقيته بيبصلي من فوق لتحت، وشه بدأ يعرق، وإيده ترجف وهو ماسك كوباية الشاي. الكوباية وقعت منه من كتر الرعشة. قلت له: حصل خير، هعمل لك كوباية تانية. وهو بيقول بصوت مرتجف: أي حاجة من إيدك حلوة يا مدام. هل تعتقدون إن المدرس هيكمل في حدود الأدب، ولا اللي جاي أصعب بكتير؟ تابعوا الجزء التاني علشان تعرفوا إيه اللي حصل بعد كده. نظفت مكان الشاي ورحت جبت كوباية جديدة. كنت متعمدة إن كل حركة بعملها تكون ملفتة. وهو عمال يبصلي بنظرات جريئة جدا. حسيت إنه مش قادر يتحكم في نفسه. قال لي: والله الكيك بتاعك يجنن وإيدك تسلم. قلت له: ده أقل واجب. بعدها دخلت جوه وخلص الدرس وراح. لكن في اليوم اللي بعده عملت حاجة أكبر. لبست بيجامة شفافة وخفيئة وروب خفيف فوقها. لما دق الجرس وفتحت الباب، لقيته واقف وعينيه اتسعته، بصلي من فوق لتحت ووشه أحمر، وبدأ يتعرق تاني. قال لي: المفروض درس الولد النهاردة. قلت له: الولد والبنت وديتهم عند خالتهم، النهاردة الدرس ليا أنا. قال لي: إزاي؟ أنا ما عنديش حصة للكبار. قلت له: ذاكر لي أنت، أنا وابني واحد. حاول يرفض وقال: خلاص آجي مرة تانية. لكن أنا في اللحظة دي رميت الروب اللي عليا، ولقيته وقف مكانه. نظراته بقت مختلفة، وأنا كنت فقدان السيطرة. الشيطان لعب بينا واتجرأنا على حرام كبير. ده كان أول مرة، لكن مش الأخيرة. الموضوع اتكرر كتير بعد كده. بقينا على علاقة محرمة 7 شهور كاملة. كان يجيلي البيت مرات واروح له بيته مرات تانية لما أهله يبقوا برا، وأحياناً كنا نلتقي في فندق. كنت بستعذب الحرام وأنا غافلة عن النهاية. كنت دايماً خايفة من حاجة واحدة: إن أختي تشك فيا، لأن بيتها قريب مني. كانت ممكن تيجي في أي وقت فجأة. كنت دايماً على أعصابي، لكن برضو ما وقفتش. الشيطان كان مزينلي إن ده تعويض للحرمان اللي عشته مع جوزي. كنت بنسى إن كل حرام ليه تمن، وإن كيد الشيطان كان ضعيف. كنت شايفة نفسي إن أنا ست قوية وذكية وقادرة أتحكم في الموقف، لكني كنت غبية جدا. كنت بلعب بالنار من غير ما أحس. إن اللاب يمهلني بس مش هيهملني. النظرات اللي كنت بتبسط بيها، والكلام الحلو اللي كان يقولهولي، والاهتمام المزيف اللي كان يظهره، كل ده كان تمثيل. كنت واقعة في فخ متعتي أنا بنفسي. بعد 7 شهور من العلاقة المحرمة، حصلت المصيبة اللي غيرت حياتي تماماً. إيه هي؟
تابعوا الجزء الثالث. بعد 7 شهور من العلاقة المحرمة بدأت أحس بأعراض غريبة. بطني كان يوجعني، مش قادرة آكل ولا أشرب، زهقانة من كل حاجة، وبتقيأ كتير. قلت لنفسي لابد أنا حامل. جريت على الصيدلية، جبت شريط اختبار الحمل. إيدي كانت ترجف وقلبي بيقرع بسرعة. عملت الاختبار وطلعت الخطين: حمل، حمل من المدرس، حمل وزوجي مسافر من أكتر من سنة. ساعتها لطمت على وشي، قعدت أصرخ من جوايا من غير ما حد يسمعني. قلت يا فضحتاي، جبت العار لنفسي ولأهلي ولولادي. حسيت إني أسوأ ست على وجه الأرض. إزاي أبقى غبية كده؟ إزاي ما فكرتش في العواقب؟ كنت بفكر في اللذة بس، ونسيت إنه كل فعل ليه رد فعل. اتصلت بالمدرس على طول، رنيت عليه مرتين وتلاتة وما ردش. أخيراً رد. قلت له الحقني يا راجل، أنا في مصيبة. قال لي إيه اللي حصل؟ قلت له أنا حامل. ضحك ضحكة باردة وقال لي ما شاء الله، ألف مبروك، انتي متجوزة خلاص، خلفي. قلت له إزاي أبقى حامل وجوزي مسافر من سنة و7 شهور؟ الناس هتشك فيا. ابني انت اللي عامل الحمل ده. هنا اتغير صوته خالص. قال لي دي مشكلتك انتي مش مشكلتي. انتي اللي كنتي عايزة كده. انتي اللي كنتي لابسة البيجامات الشفافة والعبايات القصيرة. انتي اللي استدركتيني. أنا كنت مجرد أداة، حققتلك رغبتك. أنا مش جاية أتحمل مسؤولية غباوتك. قلت له يعني إيه؟ أنت هتسبني في المحنة دي؟ قال لي أنا أعمل إيه؟ أنا مش جوزك ولا خطيبك، أنا مدرس خصوصي، أخذت حصص، خلاص كده. وعلشان خاطر ابني، نصيحة لوجه الله، المرة الجاية لما تجيبي مدرس لأولادك البسي حاجة تقيلة، وخلي عندك احترام لنفسك. أنا هعملك بلوك من كل حاجة، ما تتصلينيش تاني. وقفل الخط. حاولت أرن تاني، لقيته عامل لي بلوك من كل الأرقام ومن كل برامج التواصل، كأنه ما كانش موجود في حياتي أبداً. اختفى زي ما كان سراب. الراي هوك. تخيلوا بقى إزاي حسيت في اللحظة دي. إزاي واحد كنت فاكرة إنه يحبني سابني في أحرج لحظة في حياتي. اللي جاي أصعب بكتير. حسيت في اللحظة دي إني حقيرة، إني أرخص واحدة على وجه الأرض. الراجل اللي كنت فاكرة إنه مهتم بيا طلع مجرد فرصة استغلها. أنا كنت بالنسبة له متعة مؤقتة وسلعة استهلاكية. أول ما حصلت المشكلة رماني زي منديل وسخ. قعدت أبكي كتير، بكيت على نفسي، على غبائي، على جهلي. كنت فاكرة إن أنا ذكية وفاهمة الدنيا، طلعت أغبى واحدة. جوزي كان عنده حق لما كان بيقول لي استني، وأنا كنت متمردة. المهم بدأت أبحث عن حل. رحت لدكتورة نساء، قلت لها نفسي أنزل الحمل ده. قالت لي انتي حامل في الشهر الثالث، الجنين فيه نبض وروح، ما ينفعش تنزليه دلوقتي، ده خطر جدا عليكي وعلى الجنين، كده انتي كده بتقتلي روح. قلت لها أنا متجوزة وجوزي مسافر. بصت لي بصلة عارفة كل حاجة وقالت لي ربنا يسترها عليكي، بس أنا مش هقدر أعملك حاجة دلوقتي. العلاقة دي أمانة، واللي يعمل حاجة غلط يتحمل نتيجة غلطه. طلعت من عندها وأنا مش عارفة أعمل إيه. علامات الحمل بقت واضحة. بطني بدأت تكبر شوية والغثيان زاد. كنت خايفة من نظرة الناس، خايفة من أهلي، خايفة من جوزي. فوق كل ده جوزي اتصل فجأة وقال لي خلصت شغلي، أنا نازل بعد 15 يوم على مصر، خلاص هقعد نهائي. لما سمعت الكلام ده الدنيا دارت في وشي. إزاي؟ إزاي دلوقتي؟ أنا حامل في الشهر الثالث وبطني باينة. هو حينزل حيشوفني كده؟ حيعرف إن ده مش حمله؟ حيعرف إن أنا خنته؟ حيعرف إن أنا جبت العار لبيته؟ قعدت أفكر ألف طريقة. أهرب، أروح عند أمي، أقول له إجهاض، أقول له سحر. كل الحلول غبية. الحقيقة هتنكشف، وكل ما كنت أحاول أهرب من الحقيقة كانت تقابلني في وشي تاني. جوزي نازل بعد 15 يوم وبطني باين. هتقابل معاه إزاي؟ هتعمل إيه؟ هتقوله الحقيقة ولا تكذب؟ الرد في الجزء الخامس. عديت أسبوع وأنا زي المجنونة، مش عارفة أنام، مش عارفة آكل، كل شوية أدخل الحمام أعيط. أولادي كانوا شايفيني متغيرة وما يعرفوش ليه. كنت بخاف من صوت التليفون، من دق الجرس، من أي حاجة. جوزي كان بيتصل كل يوم يطمن عليا ويقول وحشتيني، مشتاقلك، خلاص هنبقى سوا. وكل كلمة كان بيقولها كانت تخنقني. كنت أقول له
أنا كمان وحشتيني، وأنا جوايا نار وعار. في يوم أختي جات لي زيارة فجأة، شافتني متغيرة، وشي أصفر وبطني خارجة شوية. قالت لي: انتي عاملة إيه؟ طلعلك كرش صغير كده. قلت لها: سمنانة من الأكل والعصبية. بصت لي بصلة مرتحتلهاش، سكتت وما تكلمتش تاني. بس حسيت إنها شكت. بعد ما مشت قعدت أفكر، أنا هعمل إيه؟ هفضل أكدب لحد إمتى؟ فكرت في المدرس الخسيس اللي سابني، فكرت في جوزي المسكين اللي تعب سنين برا عشان يجيب فلوس لبيته وأنا خنته. فكرت في عيالي اللي هيكبروا وهم عارفين إن أمهم خاينة. فكرت في أهلي اللي هينفضحوا بسببي. وقررت حاجة، هقول الحقيقة مهما كان التمن. هقابل جوزي وأقول له كل حاجة من الأول للآخر، وأتحمل نتيجة غلطي، حتى لو اتطلقت، حتى لو اتطردت من البيت، حتى لو كرهني. خلاص، أنا تعبت من الكذب والتخبيص. لكن في الليل قبل ما جوزي يوصل ب3 أيام حصلت حيرة تانية. الدكتور قال لي إن الجنين فيه نبض، وإنه لو اتولد هيبقى بيني وبين المدرس رابط للأبد، وإذا خبيت الطفل هعيش طول عمري بتاعة ومش مرتاحة، وإذا عرفت جوزي بالحقيقة هيدمر بيتي. قررت أستشير واحدة كبيرة في العيلة. رحت لمرات عمي، ست حكيمة، حكت لها كل حاجة من غير ما أقول أسماء. بصت لي وقالت لي: يا بنتي، انتي غلطتي غلطة كبيرة، بس دلوقتي مش وقت الندم، دلوقتي وقت الحل. اختاري أهون الشرين. هتختار إيه؟ هتقول الحقيقة لجوزي ولا هتكمل كد؟ هتعمل إيه في الجنين؟ الجزء الأخير والأهم قدامكم. مرات عمي نصحتني بحاجتين: يا أسافر أهرب وأقعد في بلاد تانية وأخبي الحمل، يا أقول الحقيقة لجوزي وأتحمل النتيجة. قالت لي: أما الكد هيكبر معاكي وهيكرهك لنفسك، أما الحقيقة مرة واحدة ودعة وبعدين ربنا يفرجها. سمعت كلامها وقررت إني هقول الحقيقة. اليوم اللي جوزي نزل فيه استقبلته في المطار، حضني ضم بقوة وقال: وحشتيني قوي. وأنا كنت متصلبة زي الخشبة. ركبنا العربية وهو سألني: إيه الأخبار؟ قلت له: أنا عايزة أحكي لك حاجة قبل ما نروح البيت. ابتسم وقال: أيوة يا حبيبتي، اتفضلي. قلت له: أنا خنتك. ضحك الأول وقال: بتمزحي؟ قلت له: لا والله، أنا خنتك مع مدرس ابني، وأنا حامل منه في الشهر الثالث. العربية كادت تحصل فيها حادثة. وقف على جنب الطريق، بصلي بعيون دمها مخمرة. سكت لمدة 5 دقايق صمت الموت. بعدين قال: انزلي. قلت له: أنا آسفة، أنا غلطت، أنا ندمانة. قال: انزلي قلتلك، مش عايزة أشوفك. نزلت من العربية ومشي وسابني في الشارع. رجعت البيت، مشي، لقيت باب البيت متغير. لقيت أختي ومرات عمي واقفين. مرات عمي حضنتني وقالت: عارف كل حاجة من أختك، البيت مش بيتك دلوقتي، روحي عند أمك لحد ما تستقر الأحوال. رحت عند أمي. لما شافتني وبطني باين عرفت كل حاجة من غير ما أتكلم. سكتت وقالت: ربنا يسترها عليك يا بنتي، كلنا بنغلط، بس التوبة بتصلح كل حاجة. بعد أسبوع جوزي رفع قضية خلع وأخد العيال. أنا دلوقتي عايشة في بيت أهلي، حامل في الشهر الخامس، منتظرة مولود من الحرام، وأمامي قضية محكمة وسمعة مدمرة ومستقبل مش واضح. الدرس اللي اتعلمته: الحرام نهايته نار، والشيطان بيزين بس بيخزي. أي ست حاسة بالحرمان تتكلم مع جوزها بصراحة، أو تطلب الطلاق بالحلال، لكن ما تجروش على نفسها وتبيع آخرتها عشان لحظة ضعف. أنا دلوقتي بدفع الثمن غالياً. هل كان القرار الصح إنها تقول الحقيقة؟ ولا كان الأحسن تسكت وتدبر نفسها؟ شاركونا رأيكم في التعليقات، ولو لسه مشتركين في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس عشان توصلكم قصص تانية عبرة.